انا شربت عصير ولاتيه وكلمت كارين وذاكرت واتخرجت وانت لسه ما جيتش يا شريف. شريف انا همشي، انا ماما كلمتني ولازم اروح دلوقتي حالا والموبايل هيفصل كمان. شريف انت مش اول مره تعمل الحركه دي، فمن فضلك كفايه بقى عشان هي بجد بقت سخيفه. يا هندسه انت طلبت الورق الريسيكل اعمل لك بيه الكرسي ده، الورق طلع بيفرفت ما يتحملش. انا مالي اللي انت طلبته؟ انا عملته لك. اللي انا طلبته ايه ده بقى يا استاذ رمضان؟ ايه ده؟ ده مش اللي انا طلبته خالص. هو ايه يا استاذ رمضان؟ مش هو خالص، ده مش هو خالص. بص يا استاذ رمضان، بص انت يا هندسه، انا عايز بقيه الفلوس عشان احاسب الواد الغلبان. فلوس ايه اللي انت عايزها دي؟ انا ادفع فلوس في حاجه بايظه ليه؟ حقه يا هندسه، حقه. انت بتجرب بتعمل حاجه مش متاكد منها انت تشيلها مش احنا. حقه ايه؟ هو استاذ رمضان انت بينك وبين نفسك كده، بينك وبين ربنا، تقبل تاخد مني فلوس انا مش مسامح فيها؟ خدها عادي، فلوس انا والغلبان ده شقانة. يلا هندسة عندنا شغل كتير. خد يا استاذ رمضان، خد يا استاذ رمضان، ودي للغلبان. تسلم يا هندسة. شاكرين يا استاذ رمضان، شاكرين قوي. ابوك لو شاف منظرك كده هيرفعك. اتفضل تعالى كده افتح عينك. هاتنا ما تعرف؟ مش لازم تتجامد يا صلاح، انت مش عارف خلاص. استنى قول يعني عادي. بخاف من القطر. ما بخافش. ما بتخافش؟ ولا حلوه كده يا ايش عبد ياسين فريسه يا معلم؟ شيء من هنا صاحبي. نعم. انت منين؟ من التجمع. والسكابانس بقى جاي منورنا هنا ليه؟ نعم السكابانس جاي منورنا ليه؟ طب خد بس اكلمه جوه. عندي شغل. انا مش سامعك من صوت المكنه. بطل المكنه. تعالى انا محتاج اروح. احنا كنا انا هجيب لك اوبر جوه. تعالى طب السكوتر. طيب هنجيب لك السكوتر ما تخافش. ده احنا وبعدين ده احنا اصحابك عيب. يا رجالتنا يا رجالتنا بالراحه. بس انا اتابع المعلم رمضان. معلم رمضان. معلم رمضان بص بقى يا صاحبي، احنا بالاول كده مش رجاله حد، وتاني حاجه معلم رمضان وبتاع مين؟ انت تفكر الكلام ده ياكل معانا؟ لا لا انا مش قصدي خالص، هو حتى مش معلم يعني. لا بقول لك ايه عايزك تصبر كده عشان تاخد اللي تستاهله، عشان لو لكلكت هتاخد على عين اهلك.